أكثر من 323 شاب استشهدوا من قوى الدفاع المدني من القوة البيضاء، كلياتهم استشهدوا بغارات مماثلة. هي السيارة استهدفها نظام الأسد المجرم بغارة جوية مع حليفه الروسي بسنة 2019، وراح ضحيتها شاب من خيرة شباب الدفاع المدني محمد الشوا. الأسد استهدف قوى الدفاع المدني بغارات مزدوجة، يعني أول شيء كان يستهدف منطقة، بعدين لما يعرف أنه قوى الدفاع المدني راحوا لحتى ينقذوا المدنيين كان يستهدف قوى الدفاع المدني مباشرة. نحن هلأ موجودين بقلب جناح وزارة الطوارئ وإدارة الكوارث بمعرض دمشق الدولي. نحن هون موجودين لأنه في كثير من السوريين اللي كانوا موجودين بمناطق النظام كانوا مغيبين وما كانوا يعرفوا كل جرائم الأسد. هلأ الجرائم صارت مفضوحة، كل جرائم الأسد كل السوريين وكل العالم بيعرفوا فيها. هلأ ما عاد في شيء مخبى، ونحن اليوم موجودين بهذا الجناح لحتى نستذكر كل هذا الألم ونخليه دائما مذكور، بس كمان مع كثير من الأمل بالمستقبل أنه ما رح نسمع أي كوارث يتعرض لها السوريين إن شاء الله.